السلام عليكم. فهادشي اللي جاي ان شاء الله غادي نخدمو شي شويه على كيد السانتوره دو بياس. كيد السانتوره دو بياس معروف كيكون كيد من التحت وكيد من الفوق. فهاد لا سيونس هادي ركزنا على سليد بليت. هاد لا بلاك هادي اللي كيجليسي فيها السروال باش كيتجمع مع لا سانتور، كيكون ما بين جوج ديال لي كيد بوند باش كيدوز السروال وكيتجمع مع السانتوره. اليوم غنركزو على هاد لا بياس هادي وغنوريكم الطريقه كيفاش تصايبوها وكيفاش ديروا هاد لا بلاصه هادي ديال الفيس باش يجي الفيس ميت هنايا باش ما تيديرونجيش لو باساج ديال السروال. قرب عندي. هادي كتفيكسا بدي فيس وكتكون ريغلابل، يعني شحال غندخل في السروال مع السانتوره تيكون الفيس هنايا، السروال تيدوز من هنايا ما خصناش يديرونجا بار لو فيس. كنصاوبولو هاد لالوج ديالو هنايا. دونك اليوم غادي نوريوكم الطريقه كيفاش نصايبوها توت كومبليت، يعني بلالوج ديالها بكلشي ديالها. تابعوا معنا ونوريكم كلشي. كنبداو بهاد لو كاباري. هاد لو كاباري عندي هو اللي كنطراسي عليه وكندير الفتحه، وهاد لابياس باش يطيح السروال هنايا. دونك هاد لو كاباري اول حاجه غادي ندير غنطراسي عليه في الطوله، ومن الاحسن الطوله تكون 7 ديزيام. الا كانت 7 ديزيام كتجي واقفه. غنطراسيه وغادي نقطعو. دونك الطراساج ديالو لو كونتور فتحه ديال لي فيس. بعد ما طراسيتها دابا غادي نقطعها وغادي نفينيها وغادي نرجعو باش نديرو هاد الفتحه هادي. Black carpet, I'm in trouble. Black carpet, I see trouble. Man, I'm not gonna get home. Black carpet, I'm so dizzy. Black carpet, please get busy. Oh, not make you get home. Black carpet, I'm in trouble. I'm so dizzy. Please get busy. Man, I'm not gonna get home. Black carpet, I'm in trouble. I'm so dizzy. Please get busy. Oh,
I'm not gonna get home. بعد ما صوبنا هاد لابلاك هادي فينيناها، صوبنا لوفيرتور ديال لي فيس، لوفيرتور ديال الفيس. دابا غنصوبو لا باش نصوبو لا عندي هاد الماتريس هادي، هاد الماتريس مصوبو من جوج ديال الطولات سوبربوزي وحده فوق وحده، هي اللي كدير لي هاد لا هادي، وكنستعمل هاد مورسو دو فير هو اللي كيخدم لي لا افيك بريسيون. سوا البريسيون انا كنستعملها ليطو. دونك كيفاش كنبلاصي هادي؟ نورمالمون في لا ديريكسيون ديالها خصها تكون لتحت، يعني كنقبطها في لا ديريكسيون ديالها وتمشيها، كنسونطريها مزيان، سونطريها هنايا مزيان تكون او سونطر، بحال هكا باغ اكزومبل. وكنحط هاد لابياس هادي، هاد لابياس خصها تبريسي لي لا دونك كنستعملها في الليطو، كنبريسيها مزيان. ملي كتلوجا لي مزيان كنكمل ليها باش تجي ضربه. تنخرجها، ها هي لا ديالي الى فيت ولو فيس. دونك دابا شنو اللي بقالي؟ بقالي لو كونتور، هاد الدوره هادي بقات لي، حتى هي نورمالمون مصايب لها دي بليير باش كنبلييها. ان مورسو دو فير غليظ شويه تقريبا 6 ملم، و اون كال اللي كنكالي بها. دونك هاد الفتحه هادي ديرها باش ما كتخسرليش هاد لالوج هادي اللي صايبت. دونك كتجي في وسطها هكا، و تنبليي هاد لو كونتور هذا على هاد الفير هادي، وهذا كنديرو كونكال باش ما ديفورماليش لا بياس. كنشدو في الليطو وكنمشي مع لو كونتور ديالي. صوب لو كونتور ديالي، بقات لي هاد لابلي هادي، هاد لابلي هادي سي فاسيل، يعني كناخد من لو طري هنايا من هاد لالوج لهنايا وكنبلييه.
تنخلي هاد اللسين هذا شويه مزيج لانه هو اللي غادي يهبط للتحت باش يكالي السروال وميبقاش يدخل لعند لي بوند. دونك هنايا تنحيد هاد لو ريست كلي نطراسيه ونحيدو بالسيزاي. بالنسبه اللي ما عندوش سيزاي كبيره، انا نورمالمون كنستعمل سيزاي كبيره. كنستعمل سيزاي كبيره ما كيوقعليش العويجاج. دونك هنايا خصني لابانس باش ندريسي. الا بغيت ندريسي مزيان كنردها لاطوج ديالها فين كانت وتنعاود ندريسي. دابا تيبقى لي نفيني هنايا فيني الدوره بلا مول ونهرس هاد التهريسه هادي باش كتجيني هابطه لعند الكيد. هاديك سي فاسي، هاديك هي شويه يسون ايدونتيك. دابا باش غادي نفيكسيها هنايا وتكون ريغلابل. كناخد ان مورسو دو طول ديال 15 ديزيام تكون فيه واحد 25 مليمتر. غادي نتقب او سونتر دو تخو نبيرسيهم وغادي نطاروديهم وعاد غناسومبليها مع الكيد هنايا باش يبقاو عندي لي دو فيس هنا دو بيرساج. دونك غنديرو لوبيراسيون قدامكم. كنطراسي لو ميليو بالنسبه للاتساع ما بين لو فيس و لو فيس شحال ما كانوا قراب شحال ما مزيان، يعني كيسمحوا لي انني نمشي بها بزاف يعني. دونك غادي ناخذ واحد 12 مليمتر ما بين الفيس والفيس. دونك ندير هنا واحد 12 وما بين الفيس والفيس واحد 12 مليمتر. بوانتي بعد ما قدينا هاد السيبور هذا تقبنا وطارودينا درنا بلاصه الفيس قدينا وبلينا لا فيكساسيون باش يتفيكسا مع الكيد. دونك دابا باش نسوديوه فيه خصنا نلصقو لا بلاك. نلصقو لا بلاك سيبور باش نسوديوها دو سيت فاسون.
نجيبو هاد البور هذا مع هذا، نحاولو نجيبوها تروع ونسوديو هنا. نحطو الكيد ونشوفو واش جايه ضربه ما مهزوجاش للفوق او لا هابطه لتحت، ومن بعد غادي نحلها. باش نرونفورسي لها لا سودور، لان السودور غير من التحت راه ما كافيش، دونك خصني نرونفورسي لها لا سودور من الفوق. منسخنش بزاف باش ما تحليش لا سودور التحتانيه. الديكابون راه بروشينمون غادي نوجدوه وغادي نبداو نبيعوه ان شاء الله. اللي احتاجو يكومونديه، نعطيوه النيميرو التليفون ديال فيصل يكومونديه ونعطيوه له ولا نوصلوه له ونشوفو الطريقه كيفاش نوصلوه له. راه افيكاس، هانتوما كيما كتشوفوا لا سودور مزيانه وفاسيل. دابا غنفينيشي شويه هنايا هاد لا سودور هادي وغنلصق لا بلاك ديالي. هاد لا بلاك هي وجدات ناضيه فيكسيها، دونك يسيفي باش ترخف لي فيس ديالك تزيد ادروات ورا غوش، سا ديبون على العبار ديال السروال شحال غادي يدخل في السانتوره، وتيخلص تيكون فوق منه لوطر كيد. هذا سي ان كيد سانتور، ناقصو غير السيبور. من بعد غادي ندوزو نوريكم كيفاش تصاوبوا لي كون ديال لي سانتور على حساب العبارات اللي غادي يكونوا عندنا اولا اللي غادي نفضلو نديرو، وغادي ندوزو من بعد السيبورا كيفاش فيكسيو وكيفاش تجمعوه كيفاش تمونطيوه. كنشكركم على التتبع، نتمنوا اننا نكونوا فدناكم بشي حاجه، وبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء باش تعم الفائده على كل شيء. ومرحبا في اي استفسار. السلام عليكم.